السلام عليكم، شكرا على التفاعل مسبقا. اذا هذا شاطئ إيموران تمراغت نواحي اكادير. المناسبة ديال الموسم ديال إيموران اللي تيتقام كل سنة في 1 سبتمبر. اذا ها هو تيتقام كل سنة من شهر سبتمبر. اذا هنا كاين بعض المعتقدات انه الفتيات الراغبات في الزواج تيجيو هنا لهاد البلاصة وتيحطوهم في واحد المكان اللي تجي الموجه وتضربهم ديك الموجه، وهذا حسب المعتقد ديالهم انه تيبشر بالزواج المعجل. يعني الفتيات الراغبات في الزواج تيجيو هنا من جميع الضواحي اللي تيزاولوا هاد العادة اللي توارثوها منذ القدم. اذا هذا ما يتقال، هذا هو الشاطئ وهذه الصخرة اللي تيجيو ليها الفتيات الراغبات في الزواج من كل سنة. اذا كما تتشاهدوا معنا وهذا البحر حيث تمتاز المنطقة واحد البحر جميل على امتداد الشاطئ من اكادير حتى التغازوت حتى البنسات. اذا واحد الشاطئ جميل جميل جدا. اذا وكما قلت لكم هذه هي المنطقة اللي تيستحموا فيها الفتيات الراغبات في الزواج بمناسبة الموسم ديال إيموران. اذا تبارك الله عليكم وشكرا على المشاهدة وعلى التتبع والتفاعل، شكرا لكم.